السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم في cuisine ماما لؤي. اليوم جيتكم فيديو راح نديرو تحلية راح تكون بالبنان، وهاد التحلية تجي بزاف بنينه. عندي حبيبات تاع بنان، عندي 50 غرام تاع شوكولا بالحليب، عندي مغرفه مايزينا، مغرفه سكر، مغرفه كاكاو، وحده flan ذوق choco، وعندي نص لتر حليب. وعندي القاعدة اللي حتكون فيها كاطو لاي نوعية تفضلوها نتوما. المهم هذا باش نرحيوه، هذا باش نطمو انايا بمغرفه تاع شوكولا للطالع وشوية flan caramel. هدايا تحبوا ما تطموهش بهاديه، ديروا له 3 مغارف زبدة راح يكون يشد روحو عادي. دوكا كان نجوز نرحي هذا الكاطو تاعنا ونعاودو نولو. الكاطو تاعي من بعد ما رحيتو راح نزيد له مغرفه تاع الشوكولا. انا je préfère هذه الطريقة، ما نحبش تاع الزبدة، نتوما لكم الاختيار. كاين اللي يحب يسهل على روحو باش يدير حاجة تمتم. هكا نبدا نخلط حتى ندخلها كامل فيها. انا هنايا رفدت لي paquet وشوية حبات، هذاك ال paquet اللي شفتوه معايا. هكذا نستعمل يدي من الاحسن. هكذا نبدا ندخلها مليح. و maintenant نزيد لها شوية، ترفد لي غير شوية flan هذا تاع كراميل، ماشي بزاف. انا هكا من بعد ما دخلت كامل شوكولا نبدا نزيد لها شوية هذا flan caramel. تحبوا ديروا لها crème dessert ذوق choco ثاني تجي بنينه. انا ما لقيتش، شريت غير هذا. هكا نعجنو حتى نتحصلوا على عجينه. هكا هذا الذوق تاعها يجي بزاف بنين، خير من تاع الزبدة. هاي ديك العجينة اللي تحصلنا عليها. انا من بعد ما كملت عجنتها شوفوا القوام اللي تحصلت عليه والذوق تاعها صدقوني رائع رائع رائع. انا parce que نخدم ولازم ندوق هذيك الحاجة باش نشوفها لا صح بنينه. انا هنا واش عندي؟ عندي هاد les moules لازم اللي ترفدو. نتوما حبيتو خيرو carré، حبيتو مدور، ال moule اللي عندكم. انا عندي على هذا على شكل ورده. واش راح ندير له؟ راح نفرغ هاد الكاطو كامل داخل. هذه الطبقة الاولى، خاطش حيكون فيه زوج طبقات ويكون محشي بالبنان لداخل. فرش كامل هاد الكاطو تاعي هذا وندخلو للفريشيدار يشد روحو شوية، ديك الشيكولا تشد روحها ونعاودو نولو. انا من بعد ما شدت روحها وخرجتها من الفريشيدار واش راح نديرو؟ نحكمو البنان هذاك اللي قلنا عليه هذا، نقطعوه على زوج. نحبو نحكمو الحبة نقطعوها هكا على زوج لداخل ونستفوه هنايا هكذا حتى نكملو ال moule تاعنا. هذه طبقه اللي راح تكون في الوسط، نعمرو كامل باش كل ما نقسمو morceau يكون عندنا البنان داخل. غنكمل نستفو كامل نعاودو نولو. انا هذا هو من بعد ما ستفت البنان كامل، زوج حبات ونص كفاوني في هذا ال moule تاعي. دوكا هذا نخليها على جهة. نحكمو نديرو الطبقة الثالثة وهي واش فيها؟ فيها نص لتر تاع حليب. هذا عندي مغرفه تاع السكر، راح نديرو كلش بارد في بارد ونحطوهم على النار. وهنا عندي 50 غرام تاع شوكولا اللي قلنا بالحليب، je préfère بالحليب ما ديروش choco، ومغرفه تاع مايزينا اللي تكون معمره bombée مليح هكذا. هنا مغرفه تاع الكاكاو. انا عندي هنايا البني، نتوما حبيتو ديروا choco ديروا choco اللي يكون foncé بزاف، ونزيدو معاها باطي تاع ال flan ذوق شوكولا. هكا نحطوهم على النار حتى نشوفوهم تقالوا، bien sûr مع التحريك المستمر، ما نحبسوش وحنا نحركو. دوك انا نديرها على النار ونعاودو نولو نشوفوها. انا من بعد ما عقدت عندي la crème تاعي، هاوليك القوام اللي تحصلت عليه، راح نفرغها مباشرة فوق هذايا هكذا، نغطي كامل هذاك البنان. هكايا ندخلوها للفريجيدير حتى تشوفوها شدت روحها مليح، حوالي ساعة ولا 2 سوايع، ونعاودو نشوفو كيفاش نقدروا نزينوها. انا نخليها في الفريجيدير، من بعد نعاودو نولو. دوكا كان عاودنا ولينا من بعد ما خليتها في الفريجيدير، شدت روحها très très bien. انا خليتها اكثر من 2 سوايع parce que كنت عندي حوايج واحد اخرين. دوك واش ندير؟ نحكم ال moule تاعي هكذا، نسي نسيباريها، واللي يخاف ولا bien sûr يجوز عليها موس في les côtés هكذا، ونطلعها غير بالعقل هكا ديمولات وحدها. هذه هي النتيجه. دوك واش ندير؟ تزيين toute façon يبقى اختياري. انا ندير شوية كاكاو ال marron bien sûr، هكا ندردر عليها من فوقها. التحلية تجي بزاف بنينه، نتمنى ان شاء الله تجربوها. هذا عندي شوية banane اللي كنت قطعته، نشبح به برك شوية من فوقها هكذا. التزيين دائما يبقى اختياري، كل واحد كشي يحب يزين. انا نزينها كامل هكذا. دوك هذيك نشوفوها في طبق تقديم. انا هذا هو ال flan تاعي. دوك هذيك نقسم معاكم morceau، شوفوا شحال حاكم روحو. هذه نطلعها هنايا، راني شاده تليفون بيد ونصور بيد، نقسم بيد هكا. دوك هذيك نرفدو morceau تاعنا. دوك انا قسمتها كامل هاوك، شوفوا ال morceau اللي عطاتهولي و la texture تاعها كيش تكون. شوفوا من الداخل، صدقوني بزاف بزاف بنينه. نتمنى ان شاء الله تجربوها، وما تنساوش تابوني في la chaîne تاعي. الى الملتقى الى فيديو اخر، بقاو على خير.